لا بد ما غيلقاو لهم فين، ما يمكنش يمشيو inaperçus هاد الناس هاد. فاحنا مستمعينا اليوم ضروري غادي نرجعوا لجوج ديال المباريات البارح اللي تلعبوا ديال الدورة 15 من البطولة الاحترافيه، والجيش الملكي بطلا للخريف بعد ما فاز بالديربي ديال الرباط. الا قلنا ديربي، ديربي فيه التوابل ديال ديربي. الرباط البارح ملعب الامير مولاي الحسن، يا سلام. الجيش الملكي فاز على الفتح الرباطي، ثم شباب السوالم اللي ختم 15 دوره بفوز على يوسفيات برشيد. غنناقشوا هذه المباريات، انما قبل ذلك الفريق الوطني المغربي كيتواجد في la Côte d'Ivoire، وما خديتش الراي ديالك في الحالة ديال نصير مزراوي اللي قبل اعلان اللائحة كنا هضرنا في هذا الموضوع، وراه c'est le cas، راه حنا غاديين في ان نصير مزراوي ما غيلتحق حتى بعد غدا la Côte d'Ivoire، باقي كيواصل العلاج ديالو مع البايرن. دابا ما غيكون حاضر حتى le troisième match او من بعد. داكشي اللي انا ما نخويش الحجر. فهمتي اش بنقول لك؟ ما نخويش الحجر على شي حاجة اللي تكلمتي عليها وتكلمنا عليها، ما نبقاش نخوي الحجر في الخوا. خصنا ناخذ شوية قرار مع نفوسنا. حنا تكلمنا على هذا الموضوع بانه اللي كيتحمل المسؤولية حنا قلناها هو المدرب لما خرج وقال انا غنجيب هذا وغندير هذا وغندير هذا، وناقشنا داك الشيء ياك. صافي دابا c'est fini. والطبيب اللي مشى لالمانيا وقال لهم هذا راه الطبيب ديالنا هو فرنسي، مشى لالمانيا الفرنسي ديالنا وغلب الاطباء ديال المانيا. لا قال لك داروا un protocole. ما عليناش بروتوكول ماشي بروتوكول، هو قال لهم لا، هما قالوا اربعة هو قال لهم عا جوج، هما قالوا ستة، المهم هو قال اربعة، هو قال اربعة. يمكن كاع كان يقول لهم راه يلعب السيمانة الاخرى، كان يقدر يقولها، حيت ما واش هو اللي كيهضر ولا شكون اللي كيهضر، لا نتسناو نشوفوا. شوف الله يرضي عليك. وحاجه اخرى منير، من ذكرتي نصير مزراوي، القضية ديال امين عدلي، يعني من اللي غيلتحق نهار الخميس، غيلتحق يعني من بعد الوفاة ديالو ديال الام ديالو الله يرحمها. كيفاش فخر الدين انت كتشوف مثلا اللاعب واش غادي يقدر يعطيك زعما psychiquement، كيفاش واش تقدر تعول عليه ولا لا؟ والله العظيم ما غادي نطول معكم في هذا الموضوع، لا غير هاد ال cas هادي ماشي. شوف انا والله العظيم بنتي وسمحي لي، انا قلتها لكم ذاك النهار تنهضر، عدلي الله يرحم امو وتعازينا الحارة العائلة الصغيرة والكبيرة، وفي انتظار ذلك ان شاء الله ابتداء من الاسبوع ولا من هذا ولا بادين دابا في سان بيدرو وتجي المناسبة ونهضروا على الفريق الوطني اللي غيلعب المباريات ديالو. ما غندخل لا في العزلة ولا في هذاك ما كانش يجي العزلة ساليتيها. هادو ما غنهضروا عليهم ايمان، هادو كيتخباو. هادي طيطاي قيديهم بستيلو عندك وديرهم في ال sac ديالك وخبيهم، خبيهم تقدري تحتاجيهم غيتجبدوا وغتجبديهم. الهلال حقنا عليهم، يا اما تجبديهم pour الايجابي الله يرضي عليك ولا السلبي، صافي هادشي اللي كاين. وعلى اين غنبقى معك فخر الدين مع الفريق الوطني. غنطلب من منصف يعطينا واحد الصورة اليوم ثلاث، نطلب من منصف يعطينا واحد الصورة ولفخر الدين حرية التعليق. هذه في السنغال، الفريق الوطني المغربي كأس افريقيا في السنغال 92، المباراة الثانية مع الزير. الزير بودربالة، الشاوش، الشغريسي، مجيد بويبود، محسن بوهلان، نتمنوا ليه الشفاء. نور الدين نيبت، نور الدين نيبت عزمي، مذكر تحت الله يسلم عليك الباحث هو راه كان رشيد الداودي عبدو ربي العزوزي هذاك رشيد العزوزي. كنشوف هاد الصورة تبارك الله، كنشوف الدراري تبارك الله باقيين، يعني اش غنقول لك؟ اقول وهنا تبارك الله راه قاعد الفريق هذا من مورا هذا يمكن ما غادي يتم الاستغناء على واحد تقريبا 50% من، وهنا فين كيوقع الغلط دائما كنا كنقولوها، ما كاينش ديك la continuité. Une fois كدير شي اخفاق في شي مناسبة كيتم الاستغناء. كانت هنا بواحد الطريقة كانت شوية كانت صعيبة، كاينين دراري هنا اللي كان مازال خصهم يلعبوا ويمكن تم الاقصاء ديالهم، وكاين اللي رجع عاوتاني بحال رشيد، وكاين اللي كمل من مورا هنايا كمل مع l'équipe olympique اللي مشات لبرشلونة. بويبود، لا كان العزوزي، الغريسي كان كمل مذكر 94 ياك في ديك la qualification مع الغريسي. هنا راه معنا الركبي وقيله ومعنا والدميعي وراغب والركبي، ومعنا ديال الوداد كانوا كثار، معنا طاهر الخلج، طاهر الخلج حتى هو راه معنا هنا، كان معايا في البيت انا حسين عموتة. المهم كانوا بزاف ديال الدراري. شحال من مدرب هنايا، من مدرب هنا كان في الصورة شحال من مدرب دابا؟ تبارك الله مدرب مولود مذكر ما كاينش بزاف، الداودي، فخر الدين، عبدو ربي، بودرباله واش نديرو في التدريب ولا ما نديروش؟ غير واحد القضيه، والله العظيم بهذه المناسبة نتمناو الشفاء العاجل لمحسن بوهلال. محسن بوهلال، لان البارح حاولت مع الدراري، قالوا لي الزوجة ديالو ولا شي حد هو اللي كيجاوب في بلاصتو مسكين، ونتمناو ليه الشفاء العاجل. هادشي اللي كاين. محسن الخلوق، محسن يعني اللي كتوفر فيه ديك الشروط ديال واحد اللاعب المثالي اللي تبارك الله، الله يجيب ليه الشفاء. هادشي اللي كاين. شنو باقي عالق بالذكريات ديالك فخر الدين في هذا الماتش هذا ديال الزاير؟ وانا من بعد ذاك الهزيمة اللي ما كانتش مع الكاميرون. متوقعه مع الكاميرون، واللي دار فيها عزميه un grand match، وكان خرج فيها الزكي. كان خرج الزكي. ما كملش فيها الماتش. هنايا خص تعرف واحد القضيه، هنايا يعني لا بودرباله تبارك الله، ملي كتشوف فرقه بهذا الشكل كتوفر على بزاف ديال les attaquants وداك الشيء، سجلنا هدف وما الحظ كيف كنقولوا حنا ما كانش، كان عاكر. باقي كتعانقوا. باقي حنا كنتعانقوا. ماركاو التعادل. وماركاو علينا تعادل. مشيت اكثر من مرة انا هنا في هاد، كان جا عندي يوري قال لي شحال، عرفتي شحال من مرة مشيت تقريبا face وما كانتش la chance. يعني بزاف ديال الحويجات كيوقعوا في كره القدم، ولكن على اي ففريق اللي هو كانت تبارك الله الغريسي في الاوج العطاء ديالو، عز بودرباله la même chose، الشاوش جاي من فرنسا، نور الدين نيبت في الاوج هو ديال العطاء ديالو باقي صغير، مذكر رشيد الدودي باقي صغير تبارك الله هو، العزوزي. تحية لهاد اللاعبين كاملين. في واحد الوقت الرحلة اللي كنا مشينا لها كاين فرق كبير. دابا ملي كنشوف انايا كيفاش هنا يمكن كتمشي وما كيسيق لك حتى واحد وقيله الخبار، عادي بالنسبة لك المشاركة ديال كاس افريقيا، ما كاينش بزاف ديال يعني ديال نقولها بهذا بالاهتمامات وداك الشيء، ما يعني كتمشي. حيت وسائل الاعلام ما كانتش ديك الساعة. حتى النقاش مع المرحوم عبد اللطيف السملالي على قضية المستحقات ما عارفيناش. كنا درنا اجتماع في هنايا في السنغال. والله العظيم في الفندق باقي ما عارفينش حتى شنو هو les primes. les primes وما عارفينش. عكس دابا الحمد لله الامور تغيرت بزاف، غادي تشوف بزاف ديال الحوايج هنايا. الفندق اللي حنا فيه وقيلا كان معنا شي منتخب اخر ولا جوج اخرين ولا جوج في دكار. في دكار، يعني ما كانتش الامور بحال اللي وهنا. المنتخب اللي غنلعبوا معاه راه كان قوي ديك الوقيته. الزاير. الزاير وما ادراك ما الزاير. مع كابونغو. كابونغو واحد العدد والحارس ماريكاني. لا، لعابه كانوا عندهم تبارك الله في المستوى، كيلعبوا في بلجيكا، كانوا كيلعبوا في la Belgique، 9 ولا 10 كانوا في la Belgique. المهم. المباراة اللي كانت عرفت الطرد ديال المدرب اولك ويرنر. وبقى في le banc بقى عبد اللطيف السالكي ومعاه الزاكي اللي كان جالس. كان جالس. الزاكي كان هنا واحد الحوار قال لك البداية الفعلية فاش بديت كندير التدريب هي تما في هذيك المباراه، وكان الحكم التونسي ناجي الجويني. هو اللي ناجي الجويني هو اللي مسؤول دابا على الحكام في قطر ودار ثورة في التحكيم في قطر. يا بزاف، حنا في كل صوره درس. والله العظيم. ان شاء الله. وين هذه الصورة اللي جبتها؟ وان شاء الله هاد الايامات ديال الكان كل نهار غادي نختاروا واحد الصورة لحقبه ديال الفريق الوطني المغربي في منافسات كاس افريقيا. مزيان اللي ما شريت تنزه يشوف بعدا كاس افريقيا والظروف اللي كانوا الناس كيمشيو يشاركوا فيها. هنا كان groupe فيه ثلاثه، لاول مرة دارت الكاف هذا النظام. ثلاثة ثلاثه. groupe فيه ثلاثه، عندك deux matchs. ثلاثة صعيبه. صعيبه. صعيبه، ما كتخليش لك الفرصة كاع. قلتي الماتش الاول. مشيت يا والكاميرون ديك الساعه. الكاميرون وما ادراك من الكاميرون. عطيتي الاسماء اللي كان ديك الساعه، جاو من la Coupe du Monde رابحين. اللي لعبوا في 90. ربحوا مارادونا الارجنتين ديك الساعة 1-0 اللي عقلت، اومان بيك ولا ماركا لهم بالراس. واللي ماركا علينا حنا كانابيك. هو. هو اللي ماركا علينا ولعب كان ماكاناكي. وهذاك اللي في milieu terrain اللي كان مشى لاتليتيكو مدريد ولا ما عرفتش فين مشى، عندهم لعابه ديك الساعة كانوا منير في la défense. مستوى كبير. طاطاو. طاطاو كان كيبان قداش هو الركبي. الحارس جوزيف انطوان بيل. انطوان بيل، ويلاه جاي من la Coupe du Monde، ديك الساعة داروا performance في la Coupe du Monde. في 90. عام 90 الله. وباقي من الطرائف اللي كانت وقعت في هذا الكاس، كانت تنظمت في السنغال وكان المنتخب السنغالي بان في مستوى باهت. باهت في الاول. من ضمن اللعابه اللي كانوا منتظرين يكونوا performants في السنغال كان موساندا، ما دار شيء. سولوه علاش، قال لهم ما عنديش فخر الدين في المنتخب، ما كاينش فخر الدين. كنا هذه كانت سميتو، كنا كنتلاقاو تما وسبحان الله العظيم السنغالي كانوا كيعرفونا بزاف، انا والداودي ونيبات. حيت الوداد. حيت الوداد. موساندا. فتحيه لهذا الجيل وتحية لكل الاجيال. تهمي التازي قال لي هناك ايضا في لائحة 92 عزيز اوزوغات ودريس المرابط. والله ما عندي الخبار ودي السي. اوزوغات لا، وقيلا لا. ما عرفتش. دريس المرابط كان في les matchs amicaux ديال التحضير لهذه المنافسه. اللائحة النهائية والله ما عقلت، الا كان شي واحد يقدر يعطينا اللائحة النهائية. من الناس. او هذه اللي عطاك راه مزيان. اللائحة 22. كاين شي دراري فيها كيبقاو عاقلين. انا عاقل على شي وحدين اللي بقاو. كان الحارس الثالث كان هو عبد القادر البرازي الله يرحمه. الله يرحمه مسكين. كان باقي الدميعي هنا، الركبي، رغيب، طاهر الخلج. طاهر الخلج. شكون اخر ما تقدرش تعرف. ما عرفتش علاش ما داوش كاس افريقيا. علاش ما ديتيش كاس افريقيا؟ سير شوف شكون اللي كان في افريقيا ديك الساعة. la finale 92 راه بقات فيها غانا ولا كوت ديفوار. غانا وما ادراك ما غانا بابيدي بولي. بات هاد الدراري اللي باقي كيلعبوا دابا. عرفتي باهم كي كان بعدا بوحسان منهم هما في الكره. وكان داك l'arrière droit اونطوني بافو اللي كان في ديك اللجنة ديال الفيفا اللي جاو يشوفوا المنشات ديال كاس العالم. ولا كوت ديفوار حديت ولا حرج. راه من عبد الله تراوري وانت غادي الحارس الان غواميني اللي كان في الرجاء ديك الساعة. شوف الارضية منير ديال واحد le détail. شوف واحد le détail. الحارس ديال كوت ديفوار الان غواميني جا عند الرجاء اللي كان في الرجاء. هضروا عاوتاني على la qualité des joueurs الاجانب اللي كانوا كيجيو للبطولة. voilà international وما ادراك ما internationaux ديال.